وعليكم السلام السلام عليكم. ورحمة الله. الحمد لله. مشتاقين إليكم كثير يا شيخ. سنوات. لكن القلوب متصلة. نعم. الحمد لله. الحمد لله. الشيخ محمد بكر باشعيب من العلماء الصالحين. سلام على الشيخ محمد سامي من مصر، علوي الجفري من عمتي، عباس يونس دوائل. تفضل. الحمد لله على اللقاء. ساعة مباركة. شيخ محمد زاهد أخي وبيننا محبة كبيرة. Muhammad Zahid is my brother, and between us there's a lot of love. مرت سنين ما التقينا فيها لكن القلوب متصلة. Many years have passed, we haven't met, but the hearts are connected. ما كان لله دام واتصل وما كان لغيره قطع انفصل. Whatever is for Allah continues and remains connected, and what is not for Allah severs and is not continuous. أهل بيتك بخير يا شيخ. الحمد لله. الأولاد بخير. محمد المصطفى بسيط. ما شاء الله. أروى وماما. ما شاء الله ما شاء الله هم بخير. الحمد لله. حفظهم الله وجعلهم قرة عين. جعل فيهم أنوار الخلافة. متى وصلتم إلى هنا؟ بريطانيا. كنت أدنو أسبوعين ما شاء الله. ما نذهب إلى